وجدت لبنتي هاد الوجبة هادي وبغيت نشاركها معكم. هي كتخليهم انهم ينعسوا ويترخاو، ومغذيه ومشبعه في نفس الوقت. المكونات ديالها جد بسيطة، فيها غير تفاحة ونص بنانه وجوج تمرات والماء ولا الحليب. اول حاجة كيف ما كتشوفوا غادي نقطع التفاحة هكايا مقشره وغادي نديرها في الترموميكس. المهم غادي نطيب انا في الترموميكس. البنات بالنسبة لهاد الوصفة خديتها من الوجه الصافات ديال الترموميكس، واللي بغى الترموميكس البنات تواصل معايا. كيف ما كتشوفوا هنا غادي نطحن التمرة مع التفاحة. شوفوا بنتي لي تخلعات كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقة. وغادي نضيف عليهم الماء. كنتبع المكونات اللي كاينين في الكوكايدو، كندير معاها ال oatmeal اللي هو الشوفان، وكنزيد 150 غرام ديال الماء. بالنسبة لهاد الوجبة هذه انا يمكن لكم ديروها غدا وعشاء. المهم كتخليهم ينعسوا، كتخليهم يعني الوليدات اللي ما كيتزادوش في الوزن وداكشي، هذه مهمة ليهم بزاف، كتزيدهم في الوزن دغيا وكيبغيوها كيحماقوا عليها حيت فيها التفاح والبنان والتمر، كتعجبهم بزاف. المهم هنا كنديروا السرعة 1 وكنخليوها لمدة ديال 6 دقائق هكايا. الا درتوها غير في الكاسرونه تخليوها تطبخ حتى تطلع عليها الغليه صافي، وكطحنوا المكونات كاملة وكتحصلوا على النتيجة اللي وريتكم في اول الفيديو. الا عجباتكم الوصفة ما تنساوش like والاشتراك وتابوناو الا كنتو باقيين ما تابونيتوش، وشكرا.